يعني ألا تعتقد أن المقارنة بين أفغانستان وسوريا يعني على من تضحك باختصار؟ نحن نعلم أنه لولا صواريخكم، صواريخ ستينجر بالتحديد التي أعطيت للمجاهدين الأفغان والتي شلت كل الطائرات السوفيتية في ذلك الوقت، الذي سحق السوفييت في أفغانستان هو صواريخكم، صواريخ ستينجر. لماذا أعطيتوها للمجاهدين، للقاعدة الآن، للدواعش بتاع زمان، والآن لا تريد تعطوها؟ على من تضحك؟ على من تضحك؟ باختصار شديد، إنه كل هذا التقاعس الأمريكي هو تقاعس مدروس. الإدارة الأمريكية ليست عاجزة، وأوباما ليس مترددا وليس عاجزا، بل هي سياسة عجز مدروسة. لا تريدون أن تسقطوا نظام الأسد، فقط بهرجات، أيام معدودة. بصراحة الآن الناس صاروا يضحكوا عليكم، يعني اللي صارت أيامه معدودة بصراحة هو الشعب السوري ليس النظام السوري. حضرتك تعلم أن أوباما خرج علينا في 2011 وقال بالحرف الواحد على الرئيس السوري أن يرحل، وفقد شرعيته وأيام معدودة، وكرر ذلك أكثر من مرة. وهذا كلام جميل بصراحة ومشجع على الأقل إعلاميا وسياسيا. لكننا نفاجأ قبل أسبوع بوزير خارجيتكم وهو يتوسل إلى الأسد، يقول له يعني يا أخي مش ضروري تمشي فورا، بإمكانك تبقى في المرحلة الانتقالية، يعني بس تعال نتفاوض. طيب أنتم كأمريكان ألا تخجلون من أنفسكم؟ أنتم سادة العالم، من المفترض أنكم سادة العالم. عندما كان رئيسكم ينبس ببنت شفا يقول جملة واحدة في الماضي كان الكون يهتز. الآن هذا بتاعكم أوباما بيطلع بيحكي، وبعد كم يوم بيجي عمك كاري بصب على كل كلامه مي باردة، يا ريت باردة مبوظة حتى. طيب أنتم كيف تنظرون إلى ذلك؟ كيف تنظرون إلى ذلك؟ يعني امبارح سمعنا كلام جميل من أوباما في الأمم المتحدة، حلو، قال عن بشار الأسد طاغية الشام الذي يقتل أطفال سوريا بالبراميل. طيب أنا شو بعرفني بكرة يطلع أخونا أبو علي كاري ويجي يقول لك إنه والله يجب أن يكون بشار الأسد جزءا من العملية الانتقالية. شو صارت يعني لعبة كاميرا خفية يا زلمي؟ أنا بدي أسأل سؤال. أنت قلت في البداية أنكم تعلمتم من تجربة العراق وليبيا وأفغانستان، وما عاد يعني أنتم تريدون أن تبعدوا عن الشر وتغني له إذا صح التعبير. هذا الكلام غير صحيح في واقع الأمر، بدليل أنكم خلال أيام معدودة حشدتم 61 بلد لمحاربة داعش، مع العلم أن داعش يا سيادة السفير لم تقتل من السوريين إلا 200 300 400 يا سيدي 500 600 1000 2000. مع هذا قتلت 2000 ويمكن شي 6 صحفيين أجانب. 61 بلد وبلشتم تقصفوها ليل نهار خلال دقائق. أما النظام السوري الذي قتل أكثر من 1,000,000 سوري وشرد نصف الشعب السوري ودمر 3/4 سوريا، لم تفعلوا معه شيء. وكأنكم الآن البعض يتهمكم أنه يا نظام أنت تولى تدمير سوريا وتهجير السوريين، ونحن نتولى قصف خصومك مثل داعش والنصرة والجهاديين. يعني أصبحت اللعبة مكشوفة. بدل ما تروحوا على تضربوا النظام اللي شرد بلد بأكمله، رايحين لي على داعش اللي قتل 200 سوري. كيف ترد؟ طيب سيد باك، سمعنا، أريد جوابا منك على هذا السؤال البسيط جدا والمعقد جدا. سمعنا وزير خارجيتكم المحترم كاري يقول أكثر من مرة إن سبب ظهور الجماعات الإرهابية في سوريا وخاصة داعش هو بشار الأسد. بشار الأسد هو مسؤول عن الإرهاب، وبشار الأسد مسؤول عن الجماعات الإرهابية، وبشار كذا وكذا. ماشي؟ طيب بما أنه بشار مسؤول عن داعش وعن الإرهاب في المنطقة وتخريب المنطقة، لماذا تقصفون المصنوع اللي هو داعش وتتركون الصانع؟ بربك إذا واحد شايفه عم يصنع قنابل بتقضي على القنبلة وبتترك اللي عم يصنعها؟ جاوبني على هالسؤال. إنه ما أسخف الذين يتهمون الرئيس الأمريكي بأنه ضعيف ومتردد وعاجز حيال الوضع في سوريا. متى تعلمون أن التظاهر بالعجز والضعف والتردد هو سياسة بحد ذاته؟ ألم يحقق أوباما بعجزه وضعفه وتردده المزعوم في سوريا المعجزات دون أن يخسر دولارا أو جنديا واحدا؟
لقد دفع سلفه جورج بوش تريليونات الدولارات كي يدمر العراق، بينما نجح أوباما في الحصول على كل ما يريد من فوضى ودمار في المنطقة وهو يتفرج من بعيد. والأهم أن أوباما باع في 5 سنوات أسلحة أكثر ب 30 مليار دولار مما باع بوش في 8 سنوات. بعد 6 أشهر من الثورة السورية ظهر بشار الأسد في مقابلة مع صحيفة التايمز البريطانية، وقال بالحرف الواحد إن سوريا تقع على فالق زلزالي خطير، فيما لو تحرك هذا الفالق كراك ستتدمر كل المنطقة وتخرب كل المنطقة. وانتم سمعتوه، كان تهديد مباشر بأنه سيخرب المنطقة كلها، تركتوه مع أنه عارفين شو راح يسوي. البعض يتهمكم في واقع الأمر بأنكم تستخدمون بشار الأسد كقائد للفوضى الهلاكة اللي انتم بتسموها الخلاقة أو الخناقة. بشار الأسد هو الأداة الأفضل بأيدي أمريكا. شو عاوزين أفضل من هيك؟ دمر سوريا، خرب العراق، لبنان على كف عفريت، تركيا على كف عفريت، المنطقة كلها تخرب بأيدي قائد الفوضى الهلاكة بشار الأسد بتاعكم. يعني هذا بيشتغل عميل مش لموسكو، عميل إلكن. كيف تردون؟ إلى رئيس موظفي البيت الأبيض قبل سنة وشوي في مقابلة مع إحدى الصحف الأمريكية، وبإمكانك ترجع له وببعث لك إياه إذا بدك، قال الوضع في سوريا بالنسبة لنا مثالي، كل أشرار العالم يأتون إلى سوريا كي يحترقوا في هذه المحرقة. الأشرار، حزب الله يحترق في سوريا، القاعدة تحترق في سوريا، النصرة تحترق في سوريا، داعش تحترق في إيران تحترق، النظام السوري يحترق، وإجاكم هلق أبو علي بوتين يحرق نفسه أيضا. أنتم مبسوطين فوضى خلاقة وخليها تغلي، ما زبلي بتحترق.